من أشهر القصص في التاريخ البريطاني، بطلتها شابة نبيلة فائقة الجمال، ضحت بكرامتها من أجل أن يحيا شعبها، فدفعت لأجل ذلك ضريبة قاسية. زوجها هو أحد أقوى الرجال في إنجلترا وأكثرهم جشعاً، شارك في عمليات النهب والسلب والتدمير. أما هي فقد كانت امرأة تقية تحب العدل وتكره الظلم، وكلفها ذلك أن تمشي عارية في شوارع المدينة بعد أن تحداها زوجها بذلك، ظنا منه أنها لن تستجيب للأمر، لكنها وافقت شرط أن يخفف الضرائب عن الشعب. فكيف بدأت الحكاية؟ الليدي غوديفا. لا يعرف عنها متى أو أين ولدت. عام 1035 تزوجت لوفريك إيرل ميرسيا وأنجبت منه 9 أطفال، كما أصبحت كونتيسة ميريسيا. كانت تعرف غوديفا بأنها امرأة ثرية امتلكت أراضٍ وعقارات شاسعة، ويعرف عنها أنها كانت تقية وراعية للعديد من المنازل الدينية، كما سعت إلى تقديم العديد من الهدايا للأديرة. أما زوجها فقد كان أحد أقوى الرجال في إنجلترا، وكان يحكم تحت لواء الملك كانوتا الدنماركي في مدينة كوفنتري الإنجليزية. على الرغم من اعتباره شخصية دينية وحكيمة، فقد شارك لوفريك في الكثير من أعمال النهب والتدمير الوحشية، بالإضافة لكونه محبا للمال، وبسبب طمعه فرض ضرائب كبيرة على الناس. أشفقت زوجته السيدة غوديفا على سكان كوفنتري الذين عانوا بشدة من هذه الضرائب الجائرة. ناشدت غوديفا زوجها مرارا وتكرارا لأنه كان صارما معها وكان يرفض رفع الضرائب بعناد. لم تستسلم غوديفا وبقيت تتوسل إليه حتى سئم توسلاتها، وليتخلص منها قال لها: سأوافق على إلغاء الضرائب إذا تجردت من ملابسك وركبت الخيل في شوارع المدينة. اعتقد زوجها أنها من المستحيل أن تنفذ طلبه نظرا لرزانتها وخجلها، لكن غوديفا خالفت توقعات زوجها وأقدمت على شيء لا يمكن تخيله. وفي اليوم التالي حررت شعرها الطويل حتى سقط حولها وغطى معظم جسدها، وركبت حصانها برفقة جنديين، وتجولت في السوق وفي شوارع المدينة التي كانت فارغة حتى من الحيوانات. ويقال أن الناس آنذاك عرفوا ما حدث بينها وبين زوجها، واحتراما لها ولقرارها الجريء اختبأوا في بيوتهم. وهناك رواية تقول أنها أرسلت حرسا سرا في الليل ليخبروا أهل المدينة بضرورة الاختباء، واستجابوا لطلبها إلا شخصا واحدا يدعى توم الخياط، والذي أصبح أسطورة فيما بعد، نظرا لأنه لم يتمكن من مقاومة نفسه وأصبح يعرف باسم توم مختلس النظر. وانتشرت أسطورة تقول أنه أصبح أعمى بعد هذه الحادثة كعقاب رباني، وأخرى تقول أن الناس اقتلعوا عينيه كعقاب الله. في النهاية انتصرت الكونتيسة على زوجها الذي أصدر ميثاقا رسميا يعفي من خلاله أهل المدينة من الضرائب. يجادل اليوم الكثير من المؤرخين والباحثين بشأن حقيقة هذه القصة، فالكل متفق على أن السيدة غوديفا كانت موجودة في تلك المرحلة من التاريخ، إلا أنهم اختلفوا حول تفاصيل القصة. لكن أيا كان ما يعتقدون، فإن مدينة كوفنتري ما زالت تحتفي بسيدتها غوديفا حتى اليوم. ومن الصعب هناك الهروب من صورة غوديفا، حيث يزين تمثالها الواجهة الأمامية لمجلس النواب، وكذلك مكاتب المدينة في شارع إيرل. وأينما تجد غوديفا ستجد معها توم الخياط، الذي تحول إلى رمز لعدم الاحترام والشهوانية. وبعد مرور ما يقرب من 1000 عام على الأحداث الأصلية، ما زال الأهالي إلى اليوم يحتفلون بالحدث في حزيران، حيث تجوب غوديفا الشوارع وبرفقتها رجل على أنه توم الخياط. فما رأيك بهذه القصة، وكيف تصف ما فعلته الكونتيسة لإنقاذ شعبها؟